كيما راكم تشوفوا سيد عنده اكثر من 1 جيجا داونلود في سبيد تيست تاعو، وهذا خاطر شاو يستعمل في لا 5 جي. اصلا لا 5 جي بدات في كوريا الجنوبيه في افريل 2019 ونداروا كونفيرونس وبريزونتيو فيها لا 5 جي وكيف رايحه تبدل كاع المجالات كسوا الطب الجيمنج ترونسبور ولا ميم الانترنت تاع كل يوم. هاد لا 5 جي صافي عامين لم يخدموا بها في كوريا الجنوبيه، بصح كيما راكم تشوفوا ما كاش في كاع البلاد. الامريكان ثاني كانوا يهضروا عليها بزاف وكانوا دايرين كومبيتيسيون مع كوريا الجنوبيه با يشوفوا شكون ينونسيها الاول، خاطر الاول اللي يبدا بها يدخل دراهم بزاف. بصح كيما راكم تشوفوا في الامريكان ثاني كاين غير في البلدان الكبار، وهذا كاع خاطر لا 5 جي عندها زوج البروبليم. البروبليم الاول هو مشكل تاع اللوجيستيك، وباه نفهموا هذا البروبليم لازم نعرفوا واش هي هذه لا 5 جينيراسيون تاع لي تيليكوم. كي نبداو نشوفوا لي جينيراسيون تاع لي تيليكوم نبداو دائما لا بريمير جينيراسيون اللي هي التليفون تاع بكري اللي جايب الخيط اللي عرفناه من وقت التاكسيفون باغ اكزومبل. من بعد جات لا دوزيام جينيراسيون اللي هي لا جينيراسيون تاع التليفون بورطابل باغ اكزومبل 3310 ولا نوكيا 1100. من بعد جات لا تروازيام جينيراسيون اللي هي لا 3 جي. كي خرجت لا 3 جي كانت تكنولوجي تالمون خشينه كو ابل خرجت موديل تاع ايفون سماوه الايفون 3 جي. كي خرج الايفون 3 جي خرجوا معاه لي زابليكاسيون كيما فيسبوك ولا انستغرام باغ اكزومبل. كي جات لا 4 جي لا 4 جينيراسيون شغل كان التطور تاع لا 3 جي. دونك كونيكسيون ولات مليحه لدرجه انه تقدر تفرج نتفليكس ولا يوتيوب في التليفون تاعك. واش تقدر دير ثاني تقدر تلاكي هاد لا فيديو تابونا لاشين بلا 4 جي. دوكا مع لا 5 جي نشوفوا تقريبا نفس الشيء واش صار مع لا 3 جي. معناتها كاين دوكا تليفونات يخرجوا فيهم 5 جي في الاسم تاعهم، وهذه ما يديروهاش برك عجل ماركتينغ بيديروا بيبليسيتي ولا هذه لازم يديروها باسكو لازم يديروا اونتين جديده داخل التليفون بعد تحكم بها لا 5 جي. كي ندير سمارت فون 4 جي نورمال لونتين تاعو تجي صغيره تجي في الطرف ما ديش ليسباس وما تاكلش بزاف الباتري، بصح في سمارت فون 5 جي لونتين 5 جي تجي كبيره تدي ليسباس وسورتو تاكل الباتري. دوكا راكم تقولوا يا وديك علاه لازم اونتين جديده، سورتو كهاد لونتين رايحه تستقام غاليه والتليفونات راح يزيدوا يغلاو. واش لازم تعرفوا سي كو لي زونتين يخدموا في دي فريكونس سبيسيفيك، والفرق الاساسي بين لا 4 جي ولا 5 جي هما لي فريكونس اللي يخدموا بهم. نقدروا نسموهم فريكونس ولا اونتر كيف. لي زون تاع لا 4 جي جايين شغل كيما لا راديو معناتها طوال ويبعدوا بزاف، اما لي زون تاع لا 5 جي يشبهوا الميكرووند ماشي قويين وما يبعدوش بزاف. واصلا هذا هو الدوزيام بروبليم تاعها. كي تشوفوا لي فيديو وين يتيستيو فيها لا 5 جي كاع يقولوا فيها بلي لو كانت بعد على لونتين ولا ميم كان طاح شتا سينيال تاع لا 5 جي راح يخسر. كي لي زانجينيور شافوا هذا البروبليم قال لك الحل سهل، واش نديروا نكثروا لي زونتين. على سبيل المثال باه يمدوا لا 5 جي ل 50% من السكان تاع الامريكان لازم يديروا اكثر من 13 مليون اونتين في بلادهم. لي زونتين اللي حنا مدارين نشوفوهم برا هما لي زونتين 4 جي جايين كبار ويمدوا سينيال قوي. وموين كل اونتين 4 جي تغطي مساحه تاع 35 كيلومتر مربع، بصح كي تدي اونتين 5 جي تقدر تمد سينيال في مساحه تاع 2.6 كيلومتر مربع، اي رانا اقل من 10% من المساحه اللي تكوفريها لا 4 جي. وزيد ما لازمش طيح شتا وما لازمش يكونوا ديور ولا شجر بينك وبين لونتين 5 جي. ولحد الان الحل الوحيد اللي لقاوه هما يكثروا لي زونتين. ليدي تاعهم سيكو يديروا اونتين كبيره في وسط البلاد من بعد يديروا دي زونتين صغار باغ اكزومبل في البوطوات تاع تريستي ولا تاع التليفون. كاينين ميم اللي قالوا بلي راك حاب يكون عندك لا 5 جي مليحه في الدار واش تقدر دير تقدر تبدل المودم ويفي تاعك باونتين 5 جي. ديجا اصلا كي بداو يهضروا على 5 جي الناس بدات تخاف، وكي زادوا قالوا بلي تقدر تزيد اونتين 5 جي في الدار تخلطت اون جينيرال. حنا كالعاده واش نديروا نروحوا نشوفوا العلماء واش هضروا في هذه القضيه، واليوم راح نهضر لكم على زوج دراسات. هذه الدراسه الاولى خرجت في جونفي 2020. العلماء حبوا يشوفوا الامباكت تاع لي زونت 5 جي على البنادم، والحاجه مليحه اللي داروها سي كيعتبروا لي زونت 5 جي تاع الصح. ودوك نفهمكم واش معناتها. لو كان نولي واش وريت لكم مع البدايه هذه لوند عيطوا لها اون لوند سينوزويدال، مي في الحقيقه لي زونت تاع لا راديو تاع الويفي ولا تاع لا 5 جي جامي ما يكونوا هكا، دائما يجوا شغل مخربشين. في الخلاصه تاع الدراسه تاعهم راهم يقولوا باللي لي زونت 5 جي يقدروا يكونوا مضرين للصحه، بصح واش زادوا قالوا باللي لازم نديروا دراسات ولازم نزيدوا نديروا تجارب واحد اخرين باه نقدروا نديروا خلاصه عامه. دوكا الدراسه الدوزيام هي ستيت اوف ساينس ريفيو، معناتها العلماء واش داروا راحوا حكموا كاع الدراسات اللي نداروا على هذا السوجي، راهم وحده وكل وحده قالوا فيها واش مليح وواش عيان. وفي هذه الدراسه راحوا شافوا اكثر من 107 ايتود. الخلاصه تاعهم هي انه ما كاش حاجه تبين بلي لا 5 جي مضره للصحه، وهما ثاني زادوا قالوا باللي لازم دراسات واحد اخرين لازم تجارب واحد اخرين ما يقدروا يستخرجوا خلاصه عامه فيما يخص لا 5 جي. في هذا الفيديو وفي هذا السوجي جبت لكم زوج دراسات يتناقضوا، بصح للزوج تفهموا على حاجه واحده في الخلاصه باللي لازم يديروا دراسات واحد اخرين ولازم يديروا تجارب واحد اخرين باه يديروا خلاصه عامه على لا 5 جي. وهذه لازم تعرفوها باللي العلم هكا يمشي، دائما العلماء ما يتفاهموش ويتناقضوا فيما بيناتهم باه يزيدوا يديروا دراسات باه مع الاخر يلحقوا الخلاصه يتفاهموا عليها قريب كاع. الا حبيتوا تقراو لي زيتود اللي مديت في هذا الفيديو تلقاهم في لا ديسكريبسيون، والا عجبتكم زيدوا شوفوا لي فيديو الاخرين اللي درت.